الحرب هذه الصدق بهذا بنو شمتها. إحنا ما كنتش مزوجة من أول الحرب، لين يمكن الآن 3 سنين. ما كانش حالتنا زي كده الآن. لما جاء البنت وخلفنا حسيت بالتعب مرة. احنا نشتري علاجات، نشتري يعني حالتنا صعبة، ما نقدرش يعني نخرج لبرا نشتري علاجات، ما بش يعني شغل، ما بش دخل لنا. الناس في داخل المدينة لا يستطيعون توفير لقمة العيش، فكيف بتوفير الأدوية واحتياجات الأطفال واحتياجات الأمهات؟ إن الغلا زيد كل شيء، يعني الحاجة اللي كنا نشيلها هي رخيصة، الآن نقص يوما ندور على من نوفر حاجته. يعني حنو تعب والدنيا ما بش هذا، ما بش أكل، ما بش شرب، يعني فيتامين يشتيله، أكل يشرب يشتيله، ما فيش مناعة، ما فيش يعني ما فيش له علاجات داخل لنا نأكل حاجة مليحة. الوضع الصحي في المدينة متدهور جراء الحصار المفروض على المدينة، وعلى الرغم من يعني في مراكز كثيرة ولكن تفتقر إلى الكادر الصحي، تفتقر إلى الأدوية، المستلزمات الطبية. بنتي قبل كانت صدق زي اللي هي بمجاعة، كان يعني مرة كانوا يقولوا لي ما أنا بنتيكم تأكليهاش ما تشربيهاش، أقول لهم إلا طبيعي، قالوا في بين نقص كالسيوم سوء تغذية. نحن الآن في المركز نستقبل بحوالي 6000 7000 حالة مرضية، استقبلنا بحوالي 300 حالة سوء تغذية. بعد الفرز اتضح لنا بحوالي ما يقارب 20 حالة سوء تغذية حاد وخيم، وسوء تغذية حاد متوسط بحوالي ما يقارب 50 الحالة 60 حالة. هذا انعكس على المواطن وعلى الأطفال بسبب الوضع المعيشي. وأغلب الحالات اللي عندي الوضع الأسري سيء جدا، وخاصة الحالات اللي هي سوء تغذية حاد وخيم. الوصول الإنساني عندما أتى للتدخل في المركز، طبعا المركز كان يعني شبه منهار أو شبه معطل، فوجود وتدخل الوصول الإنساني أدى إلى انتعاش المركز وإعادة العمل وإعادة الموظفين الذين قد كانوا تسربوا من المركز بعدم وجود حوافز مالية أو رواتب لديهم. فمن خلال الدعم الذي قدم للمركز والذي شمل جميع الخدمات في المركز، بلغت عدد المترددين المستفيدين من الخدمات المركز في برنامج في قسم التغذية حوالي ما يقارب 7100 حالة. أيضا الصحة الإنجابية 1591 ما يقارب هكذا. مكونات التدخل الذي في المراكز توفير التغذية للأطفال وللأمهات، كمان توفير وسائل تنظيم الأسرة، توفير الأدوية، توفير محاليل للمختبر، كمان التوعية الصحية، الإجراءات التمريضية أو الطوارئ. المركز كان يعاني من شحة كبيرة في المستلزمات والأدوية وبعض الأجهزة الطبية، لكن بعد تدخل أطباء حول العالم تم بحمد الله شراء جهاز الدم العام، جهاز الCBC. أيضا هناك كفالة من الإخوة أطباء حول العالم التركية ومشروع مصر في كفالة الموظفين في رواتبهم. أيضا دعمتنا بأدوية مجانية استطعنا من خلالها أن نغطي احتياجات المواطن البسيط الذي لا يمتلك قوت يومه. كنا نقدم خدمة، بس لما حصل التدخل زادت الحالات، وكمان الصيدلية المجانية عملت لي حل كبير، يعني حالات كتير عندي، وعمل لهم بسبب الوضع سجل علاجات وياخذوني من الصيدلية المجانية اللي تبع المشروع. أول ما جيت نوبني هنا عنده لي تغذية حمراء واستعملت له الحمد لله، وكانت تابعه الدكتورة اللي هنا تابعه تقيسه كل 15 يوم، كنت أجي زيارة أعود للابن اللي بين التغذية، بس الحمد لله أفتهن. بنتي كانت يعني من سوء التغذية الشديد، وبحفظ المركز يعني باهتمامه لنا تحسنا زي ما تشوف حالتها الآن. أنا دحين مرضت، دحين كنت حبلة ومرضت بالضغط، وكانت واصلة قصة الضغط عند الدكتورة هذه، وتنديلي علاجات، تنديلي حق الضغط، تنديلي يعني اهتمام ولدت هنا الحمد لله. أنا أشعر بارتياح عندما أشوف هناك تدخلات إنسانية في هذا المركز،
وألامس احتياجات الناس من خلال الدعم السخي الذي قدمته لنا أطباء حول العالم بالشراكة مع الإخوة في الوصول الإنساني. مشكورين على هذا الدعم السخي والدعم اللامحدود. الاستفادة الذي تستفادت المنطقة هي استمرارية عمل المركز، وهذا أكبر استفادة. تمام، إنعاش المركز واستمراريته في العمل. الشكر الجزيل لمنظمة الأطباء حول العالم والوصول الإنساني، فشكرا لهم. نشكر هذه المنظمة وأتمنى أنهم يكملوا بهذا المشروع لأنهم نفعوا ناس كثير. الشكر لهم سبق شكرا لدعمهم لنا على الإمكانيات اللي حصلنا منهم، واللي علقوا بنتي ساعدتنا. إن شاء الله ربي يوفقهم ويتقدموا للأمام دوما.